السلام عليكم المتابعين ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى هاد الفيديو يوصلكم في احسن احوال ان شاء الله، نتوما وعائلتكم ووليداتكم وخوتكم وخواتاتكم، الله يحفظكم وينجيكم، وشكرا لكم للمتابعة ديالكم. ودابا خوتي متخيرها عجنات، وحنا كنقرصوا لها العجينة انا واختي وبنات خاي، كل واحد وشنو كيعمل، كل واحد كيعمل شغلها. وغادي نتشاركوا معكم غنطيبوها بالفران العافية ان شاء الله، والله يحفظكم وينجيكم وتابعونا. وبنت خيرها كتغسل الجداد، وخليكم مع فرح الشمالية. السلام عليكم متتبعين ام يوسف وشرف، كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، وانتم كتتابعوها وتكونوا في احسن حال وانتم كتشاهدوها. واليوم عمتي راها كتقرص لنا الخبز، هي وعمتي وحده اخراها هي فينيه، لهلا يخطيهم علينا. ربي يخليكم. جاو عندنا يتفكرونا، والمرض ولد عمتي حتى هي. مرحبا بهم، مرحبا والف مرحبا. ودابا كيقرصوا لنا الخبز، الله يعطيهم صحيحتهم والله يوفقهم في حياتهم ان شاء الله ويفرحهم بوليداتهم. يا رب العالمين. يجي عندنا، يجي عندهم الخير، الله يخطيهم علينا. ما يجي عندك على اللي كيبغيك. امين يا ربي، الله يخطيك. غطي باش نحط لك هذه. ايوا ضروري العائلة يتعاونوا مع بعضياتهم. وعمتي الثانية هي ام زهير القنيطري، حتى هي تابعوها وعاونوها ووقفوا معاها، يوقف معاكم الخير. تابعوها راه كتعمل حتى هي الفيديوهات مزيونين يستحقوا المشاهدة. ايوا عميمتي هذه هي ام يوسف وشرف، حتى هي عاونوها ووقفوا معاها وشاهدوها، راه غانيه عن التعريف. عائلة محترمه. ربي يحفظكم ويستركم. امين. هي عمتي ام يوسف وشرف هي اول وحده في العائلة عملت القناة، هي الاولى، هي مولات القناة كبيرة، هي مولات القناة. ان شاء الله تكون قناتك مليونيه. المتابعين ديالي الله يحفظكم ويستركم، الا ما دخلوا عند فرح الشمالية ودخلوا عند ام زهير القنيطري. هلا يخطيك عميمتي. واخا القناة ديالي باقا صغيرة، كنبغيو الخير من كل واحد، وبغي الخير للناس يجيك الخير، باش ربي الحبيب كيسهل على كل شيء. ولا بغيتو على راسك ما كيبقى لا ليلك ولا للناس. هذاك عاود شغل اخر، وكيقول لك المراة اخوتي وخواتاتي ما كتضيفش، وياه مشات كتقضي الشغل، وإلا قضات الشغل ما كتقنطش. وانتي عاوتاني عاجنه وما عيطتليش، ما قلتليش يا جي عمتي عاوني. وانا عمتي ما بغيتش نعذبك، لهلا يمحنكم، حنا فرحانين عمي جيتو عندنا عاود نوضكم تعجنوا. ربي يخليك. ولا مشينا مالنا حنا برانيين، حنا ملهيين مع العواول. دابا خليكم معنا المتابعين ديالنا تنخرجوا الفرن ان شاء الله يا ربي ونشاركوه معكم ان شاء الله. الله يدوم محبة. امين امين. المتابعين ديالي انا غادي نطيب الخبز في الطبيعة، وغادي نتشارك معكم ان شاء الله يا ربي، وعاد تابعوني رانا كنحس نعمل لكم احسن فيديوهات. الله يحفظكم ويستركم ويخلي لي بنات خاي ويخلي لي خاي ويخليكم حتى نتوما العائلة ديالكم كاملة. امين. ويخلي لي عائلتي كاملة جميعا، لا فاقد ولا مفقود. الله يحفظ اي واحد يا ربي، امين. ربي يخليكم اخوتي ويحفظكم. يلا خليكم معايا دابا يا خوتي، رانا في الفران. ها انت غتكونوا زويونه كيحطوا عليها غادي نشعل الفران. بسم الله. عندك المسمار. خزد الفران، وريهم الفران. فران دريف. تحية لينا. عاود الشطرة، عاود قلع شي فرن. فرن تبارك الله ما شاء الله زوين. قلح قلح. خليه هو كبير عاد تغسل داخل. يلا خوتي خليكم معنا حتى نشعلوا الفرن ديالنا وكنعملوا الخبز نشاركوا معكم. وقربت تسالي ولا بقى؟ غزال تبارك الله، عندهم هذا الفران غزال غزال تبارك الله. الخبز ديالو كاين يجي راجي غزاله، ها راجي غزاله غزاله الخبز. سخونة والزبده بالبيه. ها الفران كي في البادية والمدينة، ها هي ها المدينة ها البادية. اجواء زوينة شتي. غزال. ايوا دابا خوتي كيما شفتوا الفرن دابا راه سخان وحما وسخن مزيان، ومرت خيره جاو عندها شي ضياف، مرحبا بهم والف مرحبا. ايوا قلنا لها راه شوف قبلوا لك الفران، قلنا سيد استقبل الضياف، عطي الصواب للناس، عطي الصواب للناس. ايوا انا وفرح الشمالية وام زهير القنيطري جالسين في الفران. بالحق اخوتي انا اللي كنشتغل ومع جالسين. دابا كنعملو بحال هكا باش يطفى، والشطابه اللي كنشطبو فيها الفران هكا. راني ديك الدرة شاهر. هانتي يا خوتي خواتاتي، دابا غادي نشطب بها الفران. بسم الله. نرش عليها الماء باش تشطب شعل فيها مزيان. العافية، راه شعل فيها العافية. الدرة شعلت لي في العافية شعلت لي في الدرة. ولا وحده ولا ثلاثة؟ واحدة. بسم الله. صلاع النبي. ها بشوي. صلاع النبي زهقت لي الفران. ما لقيت المرتخي غادي يقبل عليا. قبل عليا هي والمشاهدين. ايوا خوتي دابا غادي نكمل بالرمي في الفران، ها ونرجع معاكم. عاتي المتابعين بغيت نقول لهم انا شي حادقه، ها انت دابا راه غادي نقلبها وغادي نرجعها هنايا. شو تبارك الله الخبز كي خرجت لي غزاله ما شاء الله. صلى على النبي، اللهم صل عليك يا رسول الله. ها انت يا خوتي حامرة تبارك الله، باقا عمق فيها، نرجعها باش تحمر باش ما نقولوش ام يوسف وشرف راها ماشي حادقه. راه وحده باقا. تنخرج هادي. هانتي يا خوتي دراق فيها ما شاء الله ما شاء الله. وغادي نرجع هادي حتى هي. هانتي عندك السلامة. اجي قشد لهم الخوص الفران. اجي قر. هانتي يا خوتي، هانتي الخوص كيف عندي في الفران تبارك الله مبرجه ما شاء الله ما شاء الله يا المتابعين ديالي. هانتي يا خوتي غادي نرجع باقا شوية من هنايا، ودابا ملي غنسالي بالفران ان شاء الله بالطياب عاوتاني نرجع معاكم. يلا خوتي خليكم معايا. شفتوا هانتي الخبز كيف جات تبارك الله ما شاء الله، جاتني الخبز محمرة ومجمره على حقها وطريقه. هانتي خوتي، هانتي خوتي وخواتاتي، وانتم موالين الخير، واللي جا عندنا مرحبا به، نعطيوه الخبز الفران طيبة على حقها وطريقه. راه كلشي عملنا قدامكم، قرصناها قدامكم، تشاركناش معكم على العجينة عجنت مرت خاي، قرصنا قدامكم، شعلنا الفران، عملنا الشغل كله قدامكم. ونتمنى يعجبكم الفيديو ديالنا ونكونوا خفيفين على قلوبكم. وشكرا لكم بزاف بزاف على التعاليق ديالكم، على المشاهدة ديالكم. الريحة خوتي، وعملوا لي like والتعاليق ديالكم الزوينة، وعملوا لي ال abonner اللي باقي ما تابوناش عندي تابونا عندي، الله يرحمكم. وشكرا.